ايه في ايه؟ مفيش، رحت اتكلمت معاها وهي مصممه وبعتت لك الحاجه دي. فيها طارق هي اخر واحده يعني؟ انا قدامك اهو مطلق قبل كده، والجوازه التانيه كانت احسن من الاولانيه بمئة مره. بعدين اهو فرصه تفك شويه بقى وتاخد راحتك كده. مين عارف، يمكن الامور تتحل لوحدها، محدش عارف يعني. طب والله العظيم يا معلم، هي الخسرانه، هي هتلاقي فين واحد زيك يعني؟ شاور لي على اي واحده من بكره اجيبها لك، تكون فرفوشه كده وتكون بتحب الدلع، ما تكونش نكديه. يا حسن لا، ايه الكلام ده؟ وحدة ايه بس يا حسن؟ يا ابني هو انت مش كنت عايز كده من الاول؟ خلاص اللي حصل، هنعمل ايه يعني؟ ماشي، فكك بقى عادي، ما حصلش حاجه، الحمد لله انها جت على قد كده. انا هروح الف لك سيجارتين واجي. فاهم؟ مش عايز. حسن اقفل الباب بس.